واحد ال plan دارتو الشركة ديال فيسبوك، يعني كديك الساعة بغيت تدخل للفيسبوك كتدخل ليه نيشان نيشان، كتجي بحال دابا انت بغيتي تحل فيسبوك في تليفون صاحبك كدير ال code رون تحل. دابا لا، دابا مثلا انت بغينا ندخلو، شتي طلع ليا تحقق من اشعار على جهاز اخر، انتقال الى حساب على فيسبوك على جهاز اخر، وفتح الاشعار الذي ارسلناه لموافقه على تسجيل الدخول هنا في انتظار الموافقة. انت بتجرب كاع طريقه اخرى، تدير تجرب طريقه اخرى تيقول لك اشعار جهاز، النمرة ديال الواتساب اللي في داك التليفون باش خدام، خيارات اخرى، رسالة نصية في مكالمة. يعني هاد اللقطة اللي داروا حاليا راه زينة، ما كاينش اللي يدخل لك الفيسبوك ديالك من غير واخا يشوف الكود درتيه في تليفونك وشفتي حتى النمرة وديتيه وبغيت تدخل من تليفون اخر، ضروري الموافقة من التليفون الاصيل والنمره الاصيلة عادي يمكن لك تدخل. تحية لكم.